شمس وسما، بس القمر مش شايف فيه إلا خسوف. في شتا قلقان من المطر، خايف تهلكك الظروف، حابس نفسك من البشر، خايف على الجزء المحذوف من قلق عقلك وقلبك قاعد بيداري المكشوف. باني حواليك سور أو حابس قلبك في كهوف، لو قلبك يابس هيبور، لو مية هتتوه في بحور، لو نبتة هتكون في قبور، نقطة ضلمة في وسط نور، ولو إنسان مش هيشوف. لو ألوان أسود من خوف، لو فنان فائد ألحانه، أو رسام معهوش ألوانه، أو مغني مش معروف. لو كروان من غير لسانه، أو تمسح من غير سنانه، أو سباح غرقان في خوف، أو مفتاح من غير بيبانه، أو كتاب من غير حروف. لو أمين من غير خزانة، أو بريد مفهوش ظروف. لو أب ضايع حنانه، أو فصل مفهوش صفوف. لو مريض من غير عيادة، أو سرير ملهوش وسادة، أو بيوت ملهاش سقوف. أو حياة مفهاش سعادة، صبح فيها الحزن عادة، أو حفلة مجهاش ضيوف. أو عاوز ومفيش إرادة، أو ساقط ملهوش إعادة، أو ناجح ومفيش شهادة، أو وقوع من غير وقوف. أو قائد من غير ريادة، أو جيوش من غير سيوف. لو مؤمن من غير عبادة، لو كعبة محدش هيطوف حواليها الا اتنين تلاتة، القلق والتعب والخوف. وتفضل مستني الوقت يمكن يعمل فيك معروف، لو يرجع من أول تاني وتعرف تتخلص من الخوف.